يعطيكم العافية. طبعا هذه دعوة لمسرحية ضاري يغزو الفضاء. المسرحية راح تكون إن شاء الله فيها وجوه معروفة مثل الأخت عبير الجندي، أخونا خالد الريشي، عبد العزيز لويس، شوق، خالد بن صخر، بدر شعيبي، محمد شعيبي، ونجوم صغار. المسرحية إن شاء الله راح تكون تربوية، مسرحية طفل، بإشراف الدكتور حسين مسلم. المسرحية تهدف إلى تطور ذهن الأطفال، ويعني إحنا بعصر الحين ما شاء الله الطفل قام يعرف بالكمبيوتر، قام يعرف بالايفون الحين، يعني حتى اللي عمره 4 سنين 5 سنين تشوف بيده ايفون ما شاء الله. فاحنا راح ننزل عقل الطفل زين بشكل جميل، بمسرحيه مدروسة، تحت اشراف طبعا دكتور جامعي متخصص في المسرح، دكتور حسين مسلم، مع مجموعة من الفنانين. ان شاء الله نقدر نوصل شيء حلو حق الاطفال. طبعا اخص بهذه الدعوة group العوضي، حياكم الله بالمسرحيه وشرفنا وجودكم. اخوكم عبد المحسن الياباس. بسم الله الرحمن الرحيم، معكم اخوكم هاشم مال الله، واتمنى انكم تشوفونا مسرحية ضاري الفضاء، ترى في نجوم وفي مفاجآت وايد حلوة. تابعونا ضاري يغزو الفضاء، اخوكم هاشم مال الله. هاي. مبارك عليكم ما تبقى من الشهر، وكل عام وانتم بخير، وعيدكم مبارك مرة واحدة. حياكم الله، ابيكم تنورونا وتزورونا بمسرحيه ضاري يغزو الفضاء بالدعيه. حياكم الله، وان شاء الله يا رب العمل يكون يا رب يعجبكم، لان تعبنا، وان شاء الله يكون عمل يعني بحسن ظنكم يا رب. ويعطيكم العافية group العوضي. انا واحد اموت على تصويركم صراحة، وتليفوني كاهو كل صوركم موجودة فيه، و group محمد الحميلي اللي ما قصر معي من اول يوم طلعت بالستار اكاديمي لين اليوم هو معي. يعطيكم العافية وكل عام وانتم بخير. اخوكم عبد العزيز البس. السلام عليكم، معكم اخوي، مو اخوي، اخوكم بدر شعيبي. حياكم الله مسرحية ضاري يغزو الفضاء. طبعا دوري ضاري، معنا خالد الريشي دور الفضاء، خالد الريشي وعبير الجندي وخالد صخر واخوي محمد شعيبي عبد العزيز الويس، دقيقة خلك محسن قفاص وعبد الرحمن وشوق، okay، ومجموعة من الأطفال الحلوين جدد ممثلين قويين. وأحب أشكر group العوضي ومنتدى الحمل على التغطية الحلوة. تابعوا أخبار المسرحية بال group المنتدى. حياكم الله. حق أول يوم عيد فطر، ثالث يوم، ثاني يوم، ورابع يوم، وسادس يوم، خامس يوم. وتعالوا مسرحية صارت مبارزة عشان الحب، مسرحية ضاري يغزو الفضاء، تأليف الدكتور حسين مسلم، إخراج محمد مسلم، من فرقة الجيل الواعي. يعطيكم العافية. أشكركم.